السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معكم أمجد هون، واليوم حورجيكم شلون هذا بتجيبوا ماينكرافت مجاني. أول شي لازم تروح على ال store. إذا عندك هذا ال store العربي، الإنجليزي، الأجنبي، ما بعرف، بهذا 100%. لا لا، هيك مدري شي حيصير هيك. حتروح على الألعاب، بعدين هذا تجريبات، خلص. لا هيك بطول. أحسن شي إنه تروح هون على البحث وتبحث لماينكرافت. وهلا بدي مليون ساعة حتى أبحث ماينكرافت، وهلا برجع. okay، هلا لقيت اللعبة، فبكبس هون، سوي focus focus كس، ايه، وبعدين بتحمل اللعبة، هذا النسخ، بتحمل النسخة المجانية. بس أنا هل مو هذا التجريبية، بس أنا هذا عندي هاللعبة. ويلا ننتقل على البلاي ستيشن. هلا حنورجيكم شلون تجيبوا ماينكرافت الجديدة بالماينكرافت. ايه، بتيجي على اللعبة، بتروح هون، خلص هذا سوي skip لل tutorial. بيقولوا لك ما فيك تيجي لهون. ايه، فوت على ال inventory. ايه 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 ايه. فوت هلا على ال inventory، فيك تاكل مثلا هاللحمة الطيبة. حاكلها انا مثلا. ايه، اذا لازم تفتحوا وتسكروا بسرعة، وبعدين بخلوك يطلع هون. وهذا هو ال tutorial، هذا هو. ليك صار عندك ماينكرافت مجانية. ايه، بعرف انه ما فيك تسوي save ذاته وهيك وهيك، بس هيك عندك كل شي مجاني. هاي لا، هذا تجريبي يعني مجاني، عندي كل شي مجاني، اكل عندي، يعني لسه عندي يعني كل شي هون. وهذا كان ال tutorial. يلا مع السلامة. Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe, and I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you.